يعني انا فاقد الناس هذول من شهرين، فابغى كذا اخش عليهم ترحيب قوي، بس احبه. مساكم الله بالخير جميعا في الحلقة الأولى من الموسم الثاني من تريلر. شكرا لكل الناس اللي كانت تسأل تريلر ليش تأخر، تريلر وينه. احنا راجعين لكم بموسم جديد، كل شيء جديد، برنامج بشكل جديد، شايفين طاولة وعدة وناس وأشياء وحاجات مرة جديدة. بما أن السينما رجعت عندنا في السعودية، خلونا نستعرض أبرز الأحداث اللي صارت الفترة الماضية. AMC افتتحت أول دار عرض سينما وعرضت فيلم بلاك بانثر. بعدها على طول جت فوكس سينما وعرضت فيلم افنجرز انفينيتي وور، اللي هم ثلة من هذول الشلة اللي هنا، ثلة منهم مو كلهم. الحلو في الموضوع يا جماعة انه فيلم افنجرز انعرض عندنا في السعودية قبل موعده الرسمي في امريكا، يعني صار عندنا فرصة احنا ان نحرق على الامريكان هناك، يعني اللي قاعد يصير في الفيلم. طبعا لسه في شركات كثير داخل السوق عندنا قريبا، وحسب تصريحات فوكس انه اول قاعة سينما راح تفتتح في جدة هي بتفتتحها في عام 2019، يعني يمكن يكون في شركات ثانية تفتتح قبل في جدة، الله أعلم. لكن الحمد لله صرنا أخيرا نقدر نقول رايحين نشوف فيلم في السينما. طيب خلونا نرجع شوية بالزمن ورا. كان في شخصية أسطورية أنا أشوف أنها يعني كذا قلت شوية هالأيام، يعني تطلع لك في السوق، تطلع لك في المول، تطلع لك في القهوة. هالشخصية عبارة عن سينما متنقلة، يطلع لك في كل مكان. طبعا هذا وضعنا لما يكون النت يعني زي ماني بقايل يعني، وكنا هدف لهذه الفئة، يعني عارفين انه احنا ما عندنا نت زي الناس فيستغلوننا، بس راح يوحشونا. افلام يا شباب، افلام يا شباب، افلام جديدة، افلام جديدة. اخبار سريعه. سيلفستر ستالون اللي هو رامبو راح يرجع يسوي فيلم رامبو الجزء الخامس، وراح تكون احداثها في المكسيك. العجيب في الموضوع هذا يا جماعه انه عمره الان وصل 74 سنه، يعني انا ابغى اعرف انا ايش قاعد يتغدى عليه الادمي ذا، ايش قاعد ياكل؟ لسه معضل رامبو اللي هو اقوى شيء، وكنا مره يعني متحمسين مع شخصيته، لكن انا اتوقع انه بيكون تحدي صعب له، انه راح يعيشنا نفس الجو يعني، وبيكون فيه ضرب وضريب وكذا، مع انه كان كويس في اكسبندبلز، بس يا اخي صار شايب عيه يكبر باقي ضارب. الخبر هذا انا اتوقع راح يهم كثير للناس اللي تابعوا شيرلوك هولمز، خصوصا انه بعد ما توقف 9 سنين راح يرجع بجزء ثالث، وبنفس بطولة البطل روبرت داوني جونيور. راح يكون ان شاء الله في 2020 اذا الله اعطانا عمره وعافية نشوفه في السينما. طبعا عشان ما نلخبط، شيرلوك هولمز في منه مسلسل وفي منه فيلم. المسلسل بطولة بينيديكت كامبرباتش المسلسل بطولة بنديكت كامبرباتش، والفيلم بطولة روبرت داوني جونيور. علموني منهم اللي أقنعكم فيهم، المسلسل ولا الفيلم؟ Say my name. المسلسل اللي أوصيكم فيها الحلقة اللي أنا أعتبره صراحة مسلسل ما حد داري عنه أو كثير ناس ما تعرفه، أنا انفجعت فيه صراحة. Crossing Lines، إنتاج 2013. فرقة تحقيقات خاصة تحاول تكشف مجرمين متسلسلين في أوروبا. مرة رهيب يا جماعة. إذا كنت من محبين مسلسل ذا بلاك ليست وعشت بعنف مع بريزن بريك وتحب مسلسلات الإجرام والتحقيقات وكذا، أنا متأكد إن المسلسل ده راح يعجبك. أنا من الناس اللي كنت أدور صراحة هالممثل الرهيب ويليام فيشنر، خصوصا دوره اللي كان مرة بطل في مسلسل بريزن بريك. اكتشفت إنه موجود في هذا المسلسل ودور مرة رهيب. المسلسل هذا في منه إلى الآن 3 أجزاء، هو مخلص من 2015. وش تشوف؟ صعب اني اقول لك بس شوف الافلام اللي موجوده حاليا في السينما، لانه السينما ما فتحت في كل مدن المملكه. الين ما تفتح ان شاء الله وقتها احنا نقول لكم وش تشوف في السينما. الفيلم اللي اوصيكم تشوفونه 12 سترونج، انتاج 2018. فيلم اكشن دراما تاريخي، من ارهب الافلام صراحه اللي شفتها الفتره الماضيه. You taking me to school again? And picking you up. Daddy. 2 planes have crashed into the World Trade Center and an apparent terrorist attack.
الفيلم يحكي القصة الحقيقية لأول قوات خاصة راحت لأفغانستان بعد أحداث 11 سبتمبر. الفيلم رهيب، وخصوصا إذا أنت تحب أفلام الجنود والحرب واللي قاعد يصير مرة راح يعجبك هذا الفيلم. We're on our own. I can't order anyone to do this. You want to surrender? تقييم الفيلم في IMDb 6.6 وتقييم تريلر 7.4. طبعا التقييم بناء على معايير. في معلومة ما تهمك في الفيلم، كريس هامسورث اللي هو البطل مع أليسا باتاكي اللي هي زوجته في الفيلم، هم مو بس متزوجين في الفيلم، هم متزوجين في الحقيقة. الفيلم الثاني اللي أوصيكم تشوفونه بلاك بانثر، إنتاج 2018، فيلم أكشن ومغامرة وخيال. الفيلم يحكي قصة تاتشي ملك واكاندا وكيف انه بيقدر يحمي واكاندا من الاشرار اللي يحيطون حولها. It's all mine now. Is this your king? This ends today. إذا كنت تحب أفلام الأكشن والخيال والقوة الخارقة والسوبر هيروز راح يعجبك هذا الفيلم. تقييم الفيلم في IMDb 7.6 وتقييم تريلر 7. معلومة تهمك، فيلم بلاك بانثر نزل في الخطوط السعودية، يعني تقدر تاخذ لك أقرب رحلة على الخطوط السعودية، خصوصا أن الإجازة قريب وبتشوف الفيلم عليه. طبعا تاخذ لك سماعة ولا تطلب سماعة وتشبك وتشوف وأنت مرة مروق، شاشة وكل شيء حلو حلو. الفيلم الثالث اللي أوصيكم تشوفونه فيلم دين اوف ثيفز، إنتاج 2018، فيلم الأكشن والدراما والجريمة. This is yours. يحكي الفيلم عن مجموعة مجرمين يحاولون يسرقون البنك الفدرالي بخطط ذكية. We got a problem. It's major crime. Get to know your enemy, boys. Every big-time crew has been busted. It's like Fort Knox. At any one time, there's anywhere between 500 and 800. We just إذا كنت تحب أفلام السرقة والمطاردات الفيلم ده راح يعجبك. You're not the bad guy. أنا من الناس صراحة اللي شخصيا معجب في جيرارد بوتلر، لأنه يجسد شخصيات بطريقة لذيذة ورهيبة، وخصوصا في هذا الدور زاد وزنه 12 كيلو بس عشان أجسد هذه الشخصية. تقييم IMDb 7/10 وتقييم تريلر 7.3. معلومة ما تهمك، الفيلم هذا المفروض انه يكون تصويره كامل في لوس انجلوس، بس انه الجماعة صراحة ما صوروا في لوس انجلوس مع انه الاحداث في لوس انجلوس، راحوا صوروا في اتلانتا عشان ما يدفعون ضرائب. انا قايل من اول يا جماعة المعلومة ما تهمك ترى. شوفوا يا جماعة، الفقرة ذي جديدة ويبغى لها شوية شرح. عالم هوليوود هو من أقوى الأماكن اللي تصنع الترفيه وتصنع الأفلام في العالم، وفي أفلام عشنا معاها وأيقونية ورهيبة وممتعة وكل شيء، لكن في أحيان الجماعة يطيحون في أخطاء يعني ما ننتبه لها لأول مرة. فعشان كذا الفقرة هذه فقرة أخطاء للأفلام. هو مو استقعاد، لكن عشان إن نكبر العين عندنا ويكون عندنا شوية انتباه أكثر، بما إنه عندنا سينما سعودية وصناعة أفلام سعودية، فالواحد لازم ينتبه شوية. وعلى قولة أبو سعود قد قال لي مرة، قال الله يعينك، فقرة هذه اسمها فقرة الله لا يشغلنا، وهو صدق والله إنها شغلة، لكن مو مشكلة. كل مرة راح يكون عندنا فيلم نطلع منه أبرز 3 أخطاء، يعني اللي شفناها حنا. يعني على سبيل المثال شوف 5 years ago. فيلم كابتن أمريكا سيفل وور عام 2016 كان مليان بالنجوم. هذا المشهد كانوا مجتمعين وبنلاحظ شيء غريب، توني ستارك متوتر شوي. Because after 13 hours of surgery and a triple bypass, I found something. 40 years in the army never taught me perspective. دقيقة، كيف كذا اختفى الخاتم؟ The world owes. اوكي انت ايرون مان، بس مو معناته انه الخاتم يروح ويرجع زي ما يبغى في المشهد يا خوي. بريالين تركيز تكفى. اللي بعد في هذا المشهد باكي يحاول يشرد من فريق ايرون مان ونط من المبنى اللي هو فيه على سطح مبنى قدامه. اوه دقيقة بالله، أجي لما نط وهو في الهواء شفنا انه سطح المبنى اللي قدامه ما كان عليه اي ظل، لكن لما وصل كان في ظل. تتوقعون يعني انه قعد 3 ساعات في الهواء لين ما غابت الشمس؟ يعني في فترة الظهر يكون أغلب شيء يكون في بريك وغدا وكذا. اللي بعد نفس المشهد فيه قفطتين برضو. نلاحظ لما نط ما كان في شيء قدامه. لحظة، الشنطة هذه من وين طلعت؟ يعني معقولة ممكن تكون نطت بعده؟ اوكي هم قوية مرة، فاحتمال كبير انه الشنطة تكون قوية معاهم. صراحة ما في تفسير الا كذا يعني. هالمرة احنا اللي اخترنا الفيلم، لكن المرة الجاية انتوا اللي راح تختارونه. راح اسوي تصويت على حسابي في تويتر، واختاروا الفيلم اللي تبغون نطلع منه ابرز الاخطاء. انتوا اختارون الفيلم وما عليكم. I am so sorry. So sorry.
Too soon? Yeah, too soon. يا اخوي انت وسخ، ما ينفع نشوفك الحين، بعدين ان شاء الله. على اساس الحين جايب لي فرقه موسيقيه انك ما في، قلت لك بعد العيد بعد العيد. والله لو تجيب كابتن المنتخب معه ما في، قلت لك بعد العيد. مع السلامه. That was a masterpiece! I'm so sorry. I yelled, I raised my voice. وبكذا وصلنا نهاية الحلقة، واتمنى ان شاء الله انها عجبتكم. لا تنسون تسوون لايك وشير وسبسكرايب وتفعلون زر التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد، وان شاء الله نشوفكم الحلقة الجاية، ورمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. سلام.